خلينا في البداية نشاطر الكابتن أحمد نبيل كوكا لاعب النادي الأهلي الأحزان في وفاة والده. ربنا سبحانه وتعالى يتغمده بواسع رحمته ويلهمه ويسكنه فسيح جناته ويلهم أسرته الصبر والسلوان. وده العزاء الرسمي من النادي الأهلي، يتقدم بخالص التعازي إلى أحمد نبيل كوكا لاعب الفريق الأول في وفاة والده. كابتن محمود الخطيب رئيس النادي والسادة أعضاء مجلس الإدارة والقطاعات الرياضية يتقدمون بخالص التعازي إلى أحمد نبيل كوكا لاعب الفريق الأول لكرة القدم بالنادي في وفاة المغفور له بإذن الله تعالى والده. دعينا المولى عز وجل أن يتغمد الفقيد بواسع رحمته ويسكنه فسيح جناته ويلهم الأسرة الكريمة الصبر والسلوان. إنا لله وإنا إليه راجعون. إنا لله وإنا إليه راجعون. المرحوم والمغفور له بإذن الله والد الكابتن كوكا ليس مجرد والد لاعب مهم أحسن تربيته وتوجيهه، ولكنه مشجع أهلاوي زي كتاب ما بيقول، ناضج وواضح، بدليل حجم النضج بتاع أحمد نفسه اللي بتشوفه منه. فإحنا بقدر ما أحمد فقد الوالد وهي خسارة كبيرة لو تعلمون، إحنا كمان خسرنا نمط من المؤازرين والمشجعين والأولياء الأمور المسؤولين عن تنشئة أبنائهم في حب الأهلي بالطريقة الصحيحة. رحمة الله عليه ويتغمده يعني بكل الرحمة والمغفرة.